السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours مع اثاث الثقة. كيما عودت لكم اثاث الثقة، اليوم جبنا لكم صالون Acte. هذا Acte ب couleur واحدة اخرى وخدمناه في sept places، و toujours عن اثاث الثقة. نخدموا ال matelas تاعنا بال D30، les pieds تاعو نخدمو بال hêtre، les accoudoirs تاعو كذا ومثليه. درنا له هنا بال bombé، ودرنا له les jetés تاعو بهذه la couleur، خرج من اروع ما يكون. خاوتي خواتاتي، وفيه قاعدة مريحه، حاجة من نوع الرفيع، toujours عند اثاث ثقة تلقاو غير مليح. خاوتي خواتاتي، السعر تاعو هذا درناه ب 13500 برك. خاوتي نزيد نعطيكم حاجة، تحبوا deux places عندنا، trois places عندنا، une place عندنا، sept places، huit places، كيما حبيتو حنا في الخدمة. وعندنا في القماش عندنا كاع الالوان، عندنا مايا انزو. وهذا ال tissu خوتي نعطيكم ب la garantie، هذا بال lingette تمسح، وهم les couleurs تاعنا كاع. عندنا ثلاث انواع تاع قماش، عندنا مايا انزو سولو، حاجة من نوع الرفيع. خوتي حنا نتوما طالب، نتوما قولوا لنا وحنا رانا في الخدمة، واش تحبوا ال couleur اللي تحبوها حنا رانا في خدمتكم. خوتي نزيد نعاود لكم السعر تاعو، هذا درناه ب 13 ونص برك. خوتي دائما زورونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.